ملل يا ابن عمي، شو بدنا نعمل؟ نروح ناكل حلو؟ بنروح. تفضل. يلا. وين اخذني يا ابن عمي؟ بدي اخذك على محل حلويات ما بيعرفوه غير الحماصنة. يلا. تفضل. يلا. جيتك ابن عمي. هلا جبت لك هالتشكيلة هي على كيف كيفك. يا سلام. لا تقول ما عم دعمك. غير شكل. تفضل. عود عود ابن عمي. أرض حمص طاهرة. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم، سمي ابن عمي سمي. بسم الله. قشطة طازة ها. طيبين. هي مدلوقة ولا معجوقة؟ مدلوقة. الله، شكل هالكنافة الخشنة ما شاء الله، شي ذهب الذهب. طيبة ها؟ كيفك فيها؟ الله، غير شكل. السربوزة أطيب ها؟ هات هات اعطينا صحنك. هاي المدلوقة مع البوظة العربية. معلم بهالشوبات ما في أطيب منها. امسكها هيك، الله. شي فاخر على الآخر. هاي حلاوة الجبنة الحمصية بالقشطة العربية. دوق ابن عمي دوق. دوق وتهنى. هلك قلت لك اياها بالقطر، دوق، ما استطعم بوحدي. دوق وادعي لي. طيبة. تازة. اللي ما جرب عمك ابو الفوز يجربه ويخبرنا. بالفعل طيب. هات ابن عمي هات. ابن عمي انا ما شبعت، جبت واحد لإلي، بس ما رح طعميك منه، معليش. عمي شي ذهب ذهب ما شاء الله، طيبات. الله. هيك اسمها معلقة نص بوظة نص مدلوقة. تطلع اللقمة هيك. يا عين. شي ناهي. معلم نكهة الفستق الحلبي ظاهرة ما شاء الله. تعا بوري تعا. يا سلام. جربوا ابو الفوز واكتبوا لنا ارائكم بالتعليقات، عم نستناكم. عنوان حلويات ابو الفوز، طريق الشام، دخلة حلويات ابو اللبن. على ايدك اليمين.